عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم أبو محمد من مجموعة عشاق الحمام بعكار وكل لبنان. نحن اليوم معانا نبتة اسمها الخبيزي. طبعا هاي نبتة الخبيزي لكوة شايفينها معروفة بكل بلاد الشام، وأكثر شيء معروفة عند السوريين واللبنانيين. هاي الخبيزي مضادة للالتهاب ومضادة للرشح ومضادة لكل البكتيريا اللي بتطلع بتم الحمام، مثل مرض السليموني وامراض القالوع معروف. ها هي خبيزي، نحن بننقعها بمده ساعه بالمي بعد ما نحوش الاوراق منها. ما شرط تكون الاوراق صغيره او كبيره، حي الله. بننقعها بنعصرها هيك مثل ما شايفين، بنحطها طنجره ثانيه، بنعبي فوقها مي. المي بدها تكون تضم الخبيزه قد ما كانت الكميه تبعك. فيك تحط كميه صغيره وفيك تحط كميه كبيره حسب الطيور اللي عندك. هاي كميه المي عم نفضيها فوق منها، شايفين مثل ما انكم شايفين. هاي الكميه صارت جاهزه. هلا انا بدي اشعل عليها اشعل تحتها على الغاز لحتى تغلي. تتركها على الغاز لحتى تغلي وتعقد. بعد ما بتغلي وتعقد بتغطيها لحتى تبرد، وبس تبرد بشرح لكم كيف بتحطوها على الحمام. السلام عليكم.